هلا عمري، توحشتك يا توحشتك. مانيش غاية عمري، مانيش غاية. انا كطحنا في مجموعة الموت مع السنغال، غانا وامريكان. عمري انت يا حمار. علاه؟ مالك جاي في افريقيا؟ ما باليش وين جاي انايا. مالك جاي في اسيا حمار. وقريتي هاتيا. ما كاين في التربية المدنية. الله يبارك مستواك كبير في العربية. ماكش خاصك عامل، مانيش مليح راني بري لاصقة. راهي لاصقة بالباتكس. لا راني ضربة حالة ولا. ضربتي حبة واسمو هذيك فرونتا صغيرة ولا كوكا؟ لا ضربة النكسطة عامل النكسطة. وين لقيتي البلولة؟ النكسطة جابها خويا، انا كنت حاسبها، كنت حاسبها كاسيت على الراس. هي النكسطة. يسموها هكاك وكليتيها؟ كليتها عمري ما نشوف بوكيمون، تشاريزار، برباسار، كاع نشوفهم. باغي تشوف حميد عاشوري؟ حميد عاشوري نشوفه شتا هو و الاخر كيسموه عمران. انا عندي grand problème. واش ال problème تاعك؟ ادراري راه يعشق فيا، انا نبغيك انت، نبغيك انت، انا ما انت يكون راه يحسبك جاي، نبغيك انت. الحمد لله هذوما اللي فوت لي موح، ندير واحد 1000 l'épisode. انا ما عنديش اداري تاع شارع ابد. ولا في التمر؟ عمر. بلا راجل ما في جيب مواد سوف على بالي. عمر قال لي. ها. تلصق معايا نعطيك حبه نكسطه. لا لا عمري انا ما نحبش نلصق وخاطرني هذو، حرام حرام حرام. عمري انا غير مقصاص، ضرب معايا حبه نكسطه ولا صاي نسيبارا. يا صاحبي بغيت نربح لك عيب ولا كيفاه؟ خاطرني هاد الصوالح عمري. لا عمري اش هدير اش هدير؟ والو سمح بغيت نقول لك bonjour تيا. حمار قال امريكا جاي في افريقيا جاي في اسيا حمار، انا غير مقصاص نعرف هاد الصوالح. صح عمري نقول لك حاجة، دوكا ال président تاع البلاد عطاهم كامل الحقوق، شتيتي مرا par exemple عطاوك زعما par exemple واحد يقول لك كلمة باش يمديها دخلي الحبس normal. عمري انا غير مقصاص، انا سعدي ميموني طاني واحد كيما انت يكون رايح يحسبوها جاي، مالك تشبه لموشيامي كان عازب. الله يبارك الله يبارك. عمري نسيتك حاجة par exemple دوكا نسى كاين وزارة par exemple هذيك وزيره تاع العربية واللغة الفرنسية هذيك بن قفريط fort. هذيك هاي شفت نقول لك هذيك. تقري كتقري هذيك la famille تاعي كتقري في السنة الثالثة. ومن بعد طلعوها وزيره. directe. كاينه ثاني هذيك وزيره الثقافة والاشغال العمومية هذيك اللي اسمها ناديه خالدة توبي شربي العبيدي كاع. ليش هذيك عمل هذيك تاع اشغال يدوية. هذيك fort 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 قالوا لي fort. كاين ثاني هذيك وزيره التضامن الهلال الاحمر المجاري fort ثاني. تاع نيش هذيك الاخرى كتموها زبيده تاع صلاح. يا عمري تسمى دوكا عليه الشيطان وبركينا من الاكسطاز. عمري انا نموت على الاكسطاز، انا vrai لاصقه vrai قصاص vrai ما نسمعش. بيت تديني كيما هكا انا نلصق زي حاله ولا ايه حاله يا عمري هذيك كي داير عينيا كيف ناجي شاو ولا صراو لي dépression ناض لي ال moustache. هذاك ال moustache صح عمري تسمى دوكا انا نقابلك بال moustache تاعك وليتي لي تيشالو باوت لين انت يا عمرك بايني حبس الاكسطا؟ حبس يا عمري. ياك ساهله. كيف عمري بالك راكي fort fort بالاكسطا تاعك نمشي نفيكسي لك projet كبير. 250 mille 250 mille عمري 250 mille. بزاف عمري غادي بالاكسطا تاعك la pilule ضربي طب طب ستيك ستيك تيك ستيك تيك ستيك تيك تيك fort. عمري انا vrai ندير اضراري، انا vrai قصاص يبغي دقيقة دقيقة عمري ما تقطعش ندير اوبالا. سموني حالة ولا انا كل عقل. عمري عمري ديك ساعة عمري خلينا قاعد بالاكسطاس ذيك النكسطة هاي ما كان لا عشق لا ولا ذيك النكسطة انا vrai قصاص وغادي ندير اضراري تاع شرافة اضراري. وش عمري انت صاي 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 صاي. عمري ضرب نكسطة ولا لا؟ لا لا ضرب Doliprane حبك انا ب Doliprane طلع لي نزيد لها الكازوز طب فوق. هاي ضحكتني عمري. هاي انت vrai والو انا vrai قصاص ما سمعتش بك الحين نكسطة. مالك بايا؟ شو حمل اللوبيا تاع البارح انا نيكاليا نكسطة. هذيك تشاريزار راه طاير في السما هو بابا صار.